السلام عليكم جماعة، صباح الخير، حياكم الله. Pêche Palangrotte DZ. أحلى الكلام إلا بالصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم على الحبيب. منظر ما شاء الله. خونا فيصل، حياك الله. اليوم ضيف خونا فيصل. توفيق، نشكروك يا اخويا. الله راح عجبتك خرجة لها اليوم؟ ما شاء الله والله راه واش نقول لك، حنا باك هادو صحاب البحر هادو كيما نقولوا الانسان دائما لازم كيما نقولوا يتمنى هكذا يتلاقى بناس هكذا اللي يعرفوا باش يتبادل هكذا، تسمى كيما نقولوا كل بلاصة و Oui، يتبادلوا les idées. فهمني ايه. Oui. Bien sûr، هذه تجربات. حاجة باينة كيما نقولوا. والله الحمد لله يا رب. انا انت عرفتني باك ما تجيش برك. نجي ان شاء الله نجي. يا خويا انا à tout moment انا. إن شاء الله. إن شاء الله. À tout moment ارواح خويا، soyez خويا. la bienvenue. ان شاء الله، جزاك الله خير. ميرسي. اليوم انا نصيدو في كالامار مع خونا فيصل، راني ندي عليه la technique، هو يدي عليا la technique. اليوم بسم الله ما شاء الله كان شوية la dérive. خفيفة. خفيفه. 04. هكاك. 04. دينا calamar vivier، ان شاء الله النتيجة ومن بعد شويه. ان شاء الله ان شاء الله انا ان شاء الله. خلاص بيه. ربي يوفق الجميع ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، جماعة الخير، حياكم الله. La Pêche Palangrotte DZ. ما يحلى الكلام إلا بالصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم على الحبيب. جماعة الخير، اليوم درنا فيها خرجة مع أخي فيصل. السلام عليكم. حفظه الله، ما شاء الله اليوم نورنا في حضوره. الله يسلمك خويا. و la technique تاعو، قسمة تاعو بزاف شابة ما شاء الله. اليوم راح ندرنا حبة كالامار، صيدنا ب la technique تاع la turlute. هاي ليك، voilà، هادو DTD. جماعة اللي سقساوني على l'animation كيفاش، دوك نوريها لكم، نوريكم كيفاش ندير l'animation، كيفاش نصيدو كالامار والربطه تاع الكالامار. فيصل خويا. انا خويا. Alors l'animation. كاين plusieurs. Animation تاع calamar standard، الناس اللي تحب. Bon، نوري لهم مونتاج، تقدر تجبد؟ Montage، oui. اجبد، ندير لهم، نوري لهم montage، parce que شحال من واحد سقساني على المونتاج، كيفاش راك تمونطو كاع. Bien sûr. قال لي خويا واحد جزاك الله خير، كان زيد دير فينا غير الخير وزيد تورينا المونتاج. قلت له ساهل، y a pas problème. Bon، par exemple انا مانيش مداير بزاف les turlutes كدا، par contre تقدر دير les turlutes حتى الخمسه، تقدر دير même un pied de 5 turlutes هكذا facilement. Bon، الجماعة اللي يصيدوا بزاف spécialement calamar quoi، فهمني، كاين يدير حتى الخمسه. ما هاوليك ميريون. المونتاج. ميريون عندك. Voilà. Fluorocarbone bien sûr. Émerillon ومن فليو بعد كربون، عندك fluorocarbone. هاي ليك تقدر وحدة. تصيد، زوج، ثلاثة، وشنو التحتانية راه دايرها sépia هو. Traînard، هادي c'est un traînard. Traînard. هادي لل sépia. تربطها فوق ال plomb وتجي شوية طويلة تحت ال plomb. Voilà، هاي ليك. هادي c'est traînard، هذا beaucoup plus ما تاكل عليه بزاف، كيما نقولوا l'octopus، قرنيط و sépia. Sépia en même temps، هادو الفوق. وهادو c'est réciproque، هادو تاكل sépia و calamar. هادو sépia و calamar. Mais قرنيط rarement وين يطلع وين هكذا يطلع باش الفوق، ياكل الفوق، impossible. Voilà، ال montage باين، هاوليك plomb وزوج حبات ولا ثلاثة ولا أربعة. كاين كل واحد واش يدير. Voilà. كاين يدير حتى الخمسة carrément. ورمي وتكل على تكون ربي ما بين سبحانه. La distance ما بين la turlute و turlute تكون حتى ل 50، تكون 40 50 سنتيم هكذايا. يكون عندك un pied تاع 1 متر 50 نقولوا حتى ل 2 متر. و l'animation طلع. L'animation. اطلق وعاود جبد. كاين plusieurs. Voilà. Tout dépend تما كيما نقولوا la dérive كيفاش راهي، le site تما اللي راك تصيد فيه bien sûr. Bien sûr. فهمني، كاين اللي كيما نقولوا كاين اللي يخدم بالطاباكي. اي فيصل كمل، اسمح لي. كاين، فهمني، كاين les turlutes اللي فيهم ال bille هذيك. Oui، ال bille. كاين اللي Voilà. يخدم tataki هكذا يدير الحس مع le bruit هذاك bien sûr. Très bien. Bon، كيما ال calamar و sépia sont curieux، تسمى يحوسوا يفهموا هكذا، يسمعوا الحد par exemple، شوف هكذا. ومن بعد تخليها L'animation. Moment donné هكذايا Très وتشوف. Bien. ومن بعد تشوف les coups de tête bien sûr تاعو هكذا. C'est normal. فهمت، parfois دير هكذا، ترفد هكذا شويه، تعاود تطلق. Voilà. هكذا باش يشوف تانيك. Très bien بلا. كاين une animation واحدة اخرى ثاني، واش يدير؟ كاين يطلع بالعقل، يطلع هكذا légèrement، هكذا بالعقل يطلع، نقولوا حنا واحد 5 6 متر حتى ل 10 متر. Voilà. Bon, ça dépend la profondeur اللي راهو يصيد فيها، نقولوا حنا 25 ولا في 30 متر، يطلع les 10 متر هذيك الاولى. Très bien. ما كاين والو، يعاود يطلق هكذا et ainsi de suite. Voilà, très bien. اما لا النتيجة دوك شويه. سلام، صحيح صحيح توفي صحيح. اوه الصرية، الله يبارك. شكون لولو؟ واش يو صالح؟ الله يبارك بصحتك خويا. Ça va. صيورة، الله يبارك. الله يبارك، حبة شابة. اه. اه oui. اوه صار ولا اروع. اوه شو قد منه، شو الله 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 الله، اروح لا. ما شاء الله. الله. هاك هاك هاك، خدم الشيفون. اه معليش معليش، بس normal عادي. شو وين حكمتم شوارب شو. الله الله الله، الله يبارك الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، بسم الله. شو قد منه شو، بسم الله ما شاء الله. راك طلع فيصل. واي. مازال هذه رمية الاولى. فيصل كيما اللي تحبون انت، على بالك. هكا جمنا. شو الله يبارك. الله يبارك. احمر بو عمر. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، الله يبارك شباب. بسم الله ما شاء الله. ايش ما كاين فيصل؟ مازال pour l'instant. ان شاء الله خو. كاين les côtes. ها بس هذا ما عجبوش الحال. ما عجبو الحال. اوه شباب هذا، الله يبارك. شباب. خلاص. عليك الري. يا بابا ايا. صحتك فيصل خويا. ميرسي. يسرط. والله راهو البالة يا اخو. شفت، الله يعرف صحتك يا اقسم اخو. بالله ما فهمت يا اخو، واش ندير لك يا اخو؟ غير بالعقل récupérer. هاي بوسنا. خرجت ها. Oui، خلاص. تكنيك هكذا. الله يبارك. والله ما خليته يا. الله يبارك. دوكا خدمي خدمتك، دوكا تكسلي وكذا، bien sûr. الله يبارك، des bonnes côtes. دوكا اللي تحت la souplesse تاع Oui، تاع القصبة. ما. ما تعطيك الوقت تفريني هكذا. فريني bobinage تعطيك الله الله الله. ماذا بينا. او درت l'accroche معاك على بالك. معليش معليش معليش. معليش اطلع اطلع واحد ال pagre pagre ولا اروع. طلع طلع فيصل. الله اكبر. الله المستعان. الله اكبر. الله اكبر. ايش كيف طريقي لزوج. هي لا علاه. ها؟ فهمت انا. la ligne ديالك صيدت واسمو. واش صرا هنا؟ فهمت والله ما فهمت. ما صرا هنا؟ ندير hameçon. هذه هي باينة. راه شو هذه باينة. هذه راهي باينة. voilà وهنايا. هنايا le plan عندي. بالعقل بالعقل. un deux هذا باين. voilà تبعوا تبعوا برك. بصحتك فيصل الله يبارك. الله يسلمك خو. رقد لها برك و هذه اللي راحت لك. هذه اللي راحت لي من قبل. شفت كيفاش؟ وما كلات كاع يعني نقول لك وشنو عندي دوكا هذه ما خليتهاش. مع اللي ضربت طلقت لها كمية شتا دات بالعقل رديت معاها. Oui. رديت معاها déjà pendu. ايوا هكذا. لا لا هكذا. دوكا مخلطة هذه بنتها ولا فهمتش انا. راكم قبيلة من تحت يا حبيبي. والله يبانت. راكم دايرين عرس. صنارة صنارة التحتانية. voilà هذيك اللي بيريها. هذه عباك كاين trois fils ما مواسيين. Bon عباك شنو نديرو؟ هذه راحت ça va. دوكا ايوا صاي c'est bon. تليبيرات. Voilà صنارة قبل. Voilà. دوكا ال croisement وحدة. زيد شي وحدة. Voilà هاي la ligne ديالك. يا ربي يا كريم. استنى دقيقة. الله يبارك فيصل. ما شاء الله بسم الله ما شاء الله. تكنيك هايلة. بصحتك خو. بصحتك. بصحتك. معليش ولا المشكل. يضرب les coutettes. معليش معليش يضرب les coutettes. صوروا الكبار. صوروا الكبار والصغير علاه. يقول لك حقارين هادو. هيا راح طلع. هادو. الله يبارك طلع ما شاء الله. صار شباب. كبير يا توفيق. كبير اللي يقول لك حقارين هادو يا. كشفونا. وشنو هذا توفيق؟ علاش بالك صار شباب. كنت تهضر من بعد moment هكذا سكت ضربه واحدة. شفت خو. قول لي يا خو قبل ما ضرب بلا ما حسيت والله ما حسيت. والله ما حسيت واش صرا كاع ما جبت. ما شاء الله. ما شاء الله. واش كاين يا. اولي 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 اولي. ساكت تهضر من بعد واحدة خو. يا اخي توفيق يا. سرطت حتى لداخل. والله غير سرطت. كلاش في عقلها. هيا افتحي فمك. الله، l'hameçon راه واحد لداخل كاع. عندك واسمه هذاك؟ وشنو هو؟ هذاك الحطبه هذاك. oui. الحطبه يتباع دوكا بلاستيك. ايه، بلاستيكا. الله يبارك، شابة فيصل. هايلة. ما شاء الله. vrai pagre. اه oui. عليكم، عودة مجددا فلوكة صفراء، اخونا فيصل حفظه الله. السلام عليكم. تعلمنا عليه la technique اليوم. فيصل عنده واحد la technique واعره، يطلق لها شوية ويجبد لها بزاف. اللهم زدنا علما خويا. امين ان شاء الله، امين. عليك اليوم حصيله تاع اليوم، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. هذه تاع حبه فيصل، اخويا فيصل هذه. هو اللي سيد كلش. الله يبارك ما شاء الله. كاين شي يسار. هذه هي الحصيلة تاع اليوم. لا، ما شاء الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. هذه واعرة واعرة، هذه واعرة تاع اخونا عجبتني فيصل. كي طلعتها يا خويا. شوف باش ما تروحش ديرك. عندك هو اللي صيدها يا جماعه. واش رايك في الخرجه تاع اليوم خويا فيصل؟ والله يا bon، on a exploité le moindre moment. الله يبارك. و ça fait plaisir، وانا ان شاء الله انا باش نعرف باللي استبنيت هكذا منا كي تعاود تجي لعندي. الله يبارك. نعاودوها. نجي ان شاء الله. و c'est réciproque، هادي اسمها شغل كي نحكي معك صياد مع صياد. bien sûr. والصيادين اللي راهم يشوفوا فينا ان شاء الله يفهموا واش انا ال message، ال code ال code. إيه، وكيف سبحان الله. ال retour. الفايدة والمفيد، والله رجوزنا journée ما شاء الله. الحمد لله يا ربي. La dérive كانت قليله شوية في الحقيقه، ومن بعد حكمنا شوية brouillard. الله مادام يبارك. ال brouillard سخانه ça va هكذا bien، وكان شويه. هاك فيصل، زيد تصور معاه هذه شوف عليها تاع pêche palangre DZ. اه oui. آه à ne pas oublier. à ne pas oublier. الحمد لله. un bon moment ما شاء الله مع لا، خونا والله ما فيصل. شاء الله، الحمد الله لله. يبارك. الله يسلمك. bon جماعة، الله يبارك، اليوم جوزنا un bon moment مع خونا يا فيصل. جماعة رحنا. كاينه حاجه. J'aime ou partage. ها، j'aime ou partage. J'aime ou partage. الله يبارك. C'est un type de bien خويا. الحمد لله يا ربي. تقف منه خويا. لا. نصنع علم. Pour information جماعه، فيصل عرفتو من la page تاعي، عرفت اخي فيصل، والحمد لله يا ربي هاد la page علمتني بزاف في صوالح وزادت لاقتني مع ناس ملاح. ما شاء الله. الله يبارك. الله يبارك. هذه يا جماعة اليوم toujours مع الفلوكه صفراء، نتلاقاو ان شاء الله باذن الله. À tout de suite. هل الله قص.